باش نبدا في برنامج للتعريف ببعض المدارس القديمه بمدينه قفصه، بدءا بلديه الكسر باش نبدو بمدرسه احمد دوله، وهي الان تشهد في بعض التاهيل خاصه في البرنامج الوزاري الجديد. نشوفوا المدرسه عمليه الترميم جاريه. خير، هذه مدرسة أحمد دولة اللي خرجت أجيال وأجيال من بلدية الكسر، هي ومدرسة كادوز. مش نشوفوها زادت تباعا كادوز. المرحوم محمد دولة، هي المدرسة هذه هي تسمى الثانية اللي في الكسر. أول مدرسة بنت هي مدرسة كادوز عام 1920 26. بالنسبة لهذه هو بناها المرحوم محمد دولة عام 56. انطلقت في السنة الدراسية 57-58 وقعت هو تبرع به في الوقت هذاك أن بانتشار العلم وكل. والله يرحمه ان شاء الله. هذه بالنسبه لي هو تكون صدقه جاريه. ان شاء الله سنين دائمه وان شاء الله سنه دراسيه موفقه للجميع. المدرسه نتاعكم لبست حله جديده السنه، اكيد بتضافر جهود عده اطراف. لو تحكي لنا كيفاش تمت العمليه بالضبط كمان؟ هي المشروع هذا بتاع المدرسه وقع في مشروع برنامج صيانه المدارس. المشروع هذا تبنته المندوبيه الجهويه مصلحه التجهيز والبناءات، كلفة فوق 300 مليون. وقع صيانه شامله للمدرسه من بنيه تحتيه، من تهيئه الفضاءات، المساعدة بالنسبة للأطراف الأخرى. مثال شكون مثلا الأطراف الأخرى؟ سواء المجتمع المدني، سواء البلدية، وخاصة البلدية هي اللي ما عاونتنيش حتى شيء، بالرغم من اتصالي بهم. أيوة. بالرغم أن اتصلت على العديد المرات. عندنا الأحواض نتاع الجرد هذه باش نجيبوا لها شوية تربة للغراسة، باش هذيك التربة هذيك أشرتها المدرسة حتى خارج المشروع، أشرتها من ميزانية المدرسة اللي كنت باش نعاون بها التلامذة في الرونتري. سي كمال، كفضاء تربوي الأقسام اكيد تهيئت بتوفر الراحه وتوفر وانك توصل المعلومه بشكل معناتها سلس للتلميذ. الحمد لله الفضاءات اللي لحد الان مهيئه، هي كانت في حاله يرثى لها قبل كل شيء. تواك ولت فضاءات حق نظيفه مهيئه، سواء من ناحيه التهويه، من ناحيه الاضاءه، تستوي الكل، تبدل القاعات الكل هيك، الابواب والشبابيك الكل هيك متجدد بالاكثريه. الحمد لله يا ربي ان التلميذ يلقى راحته سنه في الفصل نتاعو. في مستهل السنه الدراسيه هذه كمان، شنو الميساج تحب توصل للمجتمع المدني باش يمد يد المساعده المعالم التربويه على شكل المدرسه هذه، مدرسه حمد دولة، المرحوم حمد دولة. المرحوم حمد دولة المدني في المدرسة عبارة على غيب، ما فمش يد مساعدة خلاص. أيوة. لا من ناحية لا تبرعات ولا حتى مساعدة معمل تطوعي، ما فماش. المشروع بعث الأندية. بالنسبة للأندية عندنا تواك مشروع فهمتنا مع السيد المعتمد، إن شاء الله يكون المشروع بتاع الإنجاز. هو عندنا الملعب الرياضي ماهوش مهيئ ناقص تهيئة، الأرضية نتاعو خايبة، ناقص تجهيزات. هذا جاء السيد الولي هنا وتحدثت معاه في الموضوع ومعاه السيد المعتمد. وعدوني وإن شاء الله يكونوا عند الوعد نتاعهم. دونك هذه مناسبة باش على الأقل تكون اليوم أعلام صاغرة. هكاك إن شاء الله، لأن الملعب ماهوش تاع ملعب المدرسة هذيك، لا
الله المستعان في كل عايش فيها. في الاخر ايش تقول للوليدات هذوما في مستقبل الولاد هذول نقول لهم اخدموا على ارواحكم وراي تونس تستنى فيكم وربي يوفقكم وان شاء الله تكون سنه دراسيه كلها نجاح وكما عودتونا ان نحن كما عودتونا بالنتائج المتميزه اللي كانت حسناها خاصه بالرغم من الاشغال والمرمى ومن فيفري حتى الوقت هذا نحن في التراب والسيما والحس والكل وجينا من الوايل في النموذجي 14 تلميذ يمشوا من المدرسه للنموذج. ما شاء الله الله المستعان.